غزالاتي من الفطور ما صورتش لكم. المهم راهي تقريبا الوحده ونص. جيت النوس ندير ان تور، كنشوف لي فيديو ديال الاخوات اللي كيديروا جولات في نوس، يعني ما كانتش شي حاجه انتريسي بالنسبه لي انا، وجيت ان شاء الله. المهم على الله نلقى شي حاجه اخرى جديده. نتلاقاو من بعد. بما سويد تقريبا ب 35 اورو، زوينه الصراحه، فيها الديتاي هذا هكا غزاله في الكحل، حلوه. كاينه حتى في الابيض، حتى هي نفس الديتاي بابيون هنايا لو بتي نو، وكاينه في الغوز، ولكن الصراحه الكحله هي اللي عجبتني. الغوز هذا بحال غادي الصومو ماشي غوز. وكاينه هاد البيضه فيها هاد الديتاي هذا، زوينه الصراحه. 35 اورو، دايرين ليها غير 25 اورو. هاك 22 اورو، زوين الشكل ديالو. هاد الماركه هادي سبارتينا هي مكتوبه هنايا. كاينه هاد الماركه ديال سون كومبلكس، انا كنشريها بزاف لان الصراحه الماركه زوينه بزاف، الجوده ديالها عاليه. واخا كيكونوا شويه طالعين في الثمن في لي غروند سورفاس، ولكن كيدوموا، والصراحه كتعرفوا فاش كتحطوا فلوسكم. المهم هذه خاصه بالبنات لي غوند اللي عندهم هكا، عندهم طاي كبيره، وهذا كاينين لتحت ولي سوتيف. انا دائما كناخذ لي سوتيف ديالهم، الصراحه زوينين. شوفوا بحال هادو، يعني بزاف البنات اللي كيكونوا عندهم طايات زايدين ما تيلقاوهمش، ها نتوما هاد الحميمرين زوينين، ودايرين غير 9 اورو شي حاجه. تيديروا شي كدا 20 اورو في المغازان. ديجا كنت خدامه معاهم، كنت كنبيع لي برودوي ديالهم في طونك انيماتريس، يعني كاين اللي كتوصل حتى 30 اورو. 9 اورو 95 دايرين زوينين صراحه. لو شا صابون فيجيتال 40 لافاج داير 5 اورو 99 جوج يطرو. فوالا البنات اللي كيقلبوا على شي بروموسيون في لي سيف. وكاينه هاد لا مارك هادي اوبلو داير 2 اورو و99. بحق هادي لغسيل اليدين ماشي لا ماشين، غون فورما. و لي نور كاين الصغير 650 ام داير له 1 اورو 80. جايبين هاد الباك ديال لي باستي ديال الماعن دايرين 2 اورو و99، فيها 40 وحده. صابون الكول، لان هذيك اللي في اكسيون كنشريها ب 2 اورو 90، ما عقلتش واش فيها 40 ولا اقل، والله ما عقلت. هادو خلاص دائما كناخذهم منها لانهم ما غاليينش، 75 سنتيم. دائما كتكون عندهم فيها ديال الشعر ديال زيت ارغان. كاين هاد لو تريتمون هذا، وكاينه هذا سيروم ديال الليل حتى هو ديال الشعر. السيروم داير 1 اورو 2 اورو 99، والتريتمون داير 1 اورو و99. هاد الماركه معروفه، كنشوفها بزاف في انستغرام، البنات كيشريوها هنايا من نوز، دائما كيجيبوها. كاينين هاد لي كابسول هادو عاوتاني، هاد لي تابليت ديال لو لانج هادو باغ كونطخ 35 دايرين 2 اورو 99. وهاد لي طابي ايغوطوار ديال الكوزينه ستيل هكا اورينتال جوبونس، طابي سيشاج دايره 1 اورو 99. هاد لي ميكروفيبر كيكونوا رخاصين هنايا 1 اورو 29، ولكن راها كبيره. شيفون ميكروفيبر 50 في 60 فيها. الزيوت هادو 1 اورو 49، هذا ديال ارغان، اغلبيه ديال ارغان كاينين هنا. المهم هنا كاينه غير ارغان، هاد لافونط هادي فيها غير ارغان هكا. هاد دي باليت ديال الكونتورينغ اولا كونسيلر كوريكتور دو تان اللي دايره 1 اورو 99. هانتوما. وكاينين هاد دي باليت، لا مارك سميتها كولور فيكس، كاين نفس الالوان. لا بتيت باليت دايره 1 اورو 19، و الي سوليد هاد لا باليت.
هكا درجلين 70 سنتيم بحال هادي. كاينين دي بروسادون بوغ اونفون بالشكل هذا ب 99 سنتيم. وهادو ديال الكبارين اللي معاهم لي توي ديالهم، هادو مزيانين 1.50 تقدروا تاخذوها معكم فيما مشيتو زعما. مارك اللي كدير ارغان كاين هاد البرودوي هذا ديال اليدين، سي اون كريم. وكاين لي برودوي بزاف ديال ايفولوديرم بارتو. هادي كيس ايفولوديرم بور لو كور، كاينه شامبوان وكاينه هذا الويل دو ماكاداميا شجره الشاي. الناس اللي عندهم لي زامبيرفيكسيون داير 2.99€. الزيوت الاساسيه كاين عاوتاني الزيت الاساسي ديال شجره الشاي فيه 10 ml صغيور داير ب 1.99€. وهنايا كاينه واحد لافونت زوينه فيها لي بانسو كما كتشوفوا وما غاليينش. هذا داير 1.99€. كاينين هادو المهم اللي بقاو دابا في الغيون، غادي سورتو هذا الكبير هذا زوين، حتى هذا الفيبر ديالو زوين 1.99€. انا 2€. بريسونيس ميتا لوكسوري براشز الكبير اللي وريتكم، وهادو ديال البلاندين اللي كنبلانديو به داك الكريز ديال العين. وكاينه هذا البلاط هاك، هادو اللي بقاو هادو غير ب 90 سنتيم ياك 99 سنتيم ميم با 1€. هذا اليوم كاينه المكياج. المهم كاينه هاد الكوريكتور اللي كيدير 99 سنتيم عند لا مارك بيرونجي ميكاب ما كنعرفهاش. وكاينين لي فارا بوبيير ديالها. المهم الكوريكتور بانوا لي غير الالوان اللي مغلوقين، هذا شويه فاتح هكا الصبايغ ديالهم. المهم كاين بامال دو تروك عندهم اون بوبيير مونو. كاين حتى لي كريون هكا جومبو، لي كريون ما عرفتش الثمن. لي فارا بوبيير دايرين 99 سنتيم. هنايا ديو مصابه لومبالاج كيبان ليا ما بيهش. ميغ هنايا ما لقيتش الثمن ديالو مي غادي يكون ناقص، انا ديجا درت ستوك ديالي. كاين هاد البرودوي هذا ديال الفيسي غير ب 49 سنتيم، فيه 750 ml. هاني داير لهم 2.99€، يعني انايا 3€. وكاينين الصغار ديالهم 2.29€. شوف هادو تيتحلوا ب 4.99€، وكديروا فيهم الغونجمون من الداخل هكا الوليدات الصغار. كاينه بزاف ديال لي موتيف زوينه تصلح شي بنيته هكا في لاشومبر ديالها. جايبين هاد لي طاس هادو زوينين 1.20€. هوم سويت هوم هكا بلي بوا زوينين. كاين هاد الستيل هذا مكتوبه فيه لوف، واش كيبان لكم؟ ديال الصابون 1.99€. زوين هكا في البيضه هذه كتحيد تو سامبل. قطيعه هي مكتوبه بالعربيه وثقيله دايره 3.50€. لي تروس هكا زوينين الوليدات 3.50€ كوميم، يعني ماركه راها زوينه. كاين هكا كارز، كاينه هادي، كاين بزاف الاشكال. شوفوا الشكل ديال هادي. كاين لي كارطابل البنيته حتى هما زوينين. المارك هادي درت معاهم ديجا جوبونس بارتناريا شي حاجه وندرفول نو ولا تغلطات ليا. عندهم داكشي زوين ديال الوليدات الصغار. لا مارك ديال لي بلونش ديكوبي جوبونس لا ماشي هي هادي ب 2.50€، دايره بحال هكا مثلثه. وكاينين هادو اللي تقدروا تستعملوهم حتى في البريزونطاسيون حتى هما تقالين 1.99€. هاد لي بواط دو كونسيرفاسيون اللي زوينين ديال الزاج 1.99€، غير صغيورين هكا ديروا فيهم شي حاجه في الثلاجه كيجي الشكل ديالهم حلو وسامبل بويض. هانتوما كتشوفوا راه منهم بزاف زوينين صراحه. كاينين ما كبر البنات راسهم هنايا دايرين 3.50€.
جايبين هاد اللعيبه هادي كتحمروا فيها الدجاج وتحطوا هنايا الخضره. كدار في الفران زوينه دايره 14 اورو 50. كاين دي تروك فريمون كنلقاوهم غير في نوز الصراحه، ما كنعرفش لا مارك ولكن مكتوبه بالالمانيه. هاد لافونت ديال الليمون هكا ديال المادلين، هادو زوينين دائما كناخذهم من نوز. هادو ديال لي بريوشيت دايرين 2 اورو و79، وهادو حتى هما نفس الثمن. المهم كاينه ديفيرون موديل، هادو دائما كناخذهم منها باسكو في لي غروند سورفاس سا كوت بلو شير. كيكونوا ديال لي فينانسيي سي دو لا مارك بو مالو. كاينين هادو ديروا فيهم الشوكولا على شكل قلب هكا، دي بوتيت كاسيت هكا اون سيليكون فيهم 6 تا هما دايرين 99 سنتيم. هادو هما اللوينات اللي فيهم الداخل. لي دو زيبونج بيوتي بلاندر بيان سور ماشي الحقيقيه ب 1.50€. هادو كاينين منهم اون فونت فيها بزاف. طابي ديال اليوغا غير ب7 اورو شي حاجه، وزوين الكاليتي ديالو هكا اللي باغيين يديروا السبور في الدار. باني هكا 2.50€. هاد الصغيره في الكري مغلفين بالثوب من الداخل. هادو ديال الطبله، الغلافه الطبله كاينه الاشكال والانواع، والكبيره ديالها نشوف لكم الثمن. لا 2.99€ هادي، والاخرى 2.50€. هادو لي ناب دو طابل فيها فريمون لو شوا. زوينه هاد الحمراء هادي 3.50€. شو كاينين بزاف ديال الالوان، غير اللي ما بغاش يغطي الطبله. كاينه حتى في الابيض سامبل زوينه هادي ناب دو طابل دايره 3.50€. كلهم نفس الثمن. كاينه فيهم اللوينات السيليكون، فيه ديال المافن وفيه ديال الكيك ب 3.99€. كاسبين فيه دي مولاج فاسيل بحال هكا. شوف داير بحال هكا هو مول اون بواتابل رانجمون كومباكت اي روسيت فاريي. كويسات في الالوان 1.29€ بثلاثه بال 99 سنتيم. هادو كاينين في الالوان، في هاد البيج، في الزرق، في الكري. من هادو اللي كنديروا فيهم المقابض ديال النشار. اش الثمن ديالهم؟ 3€. معرفتش فاش كيتعلقوا في النشار ديريكتومون، حتى شي فوتو اولا ديروا فيهم الصابون. نورمالمون انا قلت ديال النشار. هذا ديال المقابض داير لا يوجد الثمن، ما كاينش الثمن ديال هذا اللي كنسوبودغيو به السكر. روس 99. هاد السيزو مالان تقطعوا به الخضره هكا اون غونديل ترونش اون ان كلان دو. واش غير كيترونشي الله اعلم. جو بونس كيقطع حتى 4. هانتوما الخبز، الكاشير، الفرomage داير 3€. المعلقات هادو اونصومبل كاين غير في هاد اللون دايرين 2.75€ هكا باش كديروا بهم لا ديكوراسيون بالنسبه للماكارون. فهمتوا هكا باش ديروا هاد الشريطات هادو. هادشي ديال لي شيف، ما غاليينش الصراحه وباينه الكاليتي ديالهم زوينه. كاين غير في الخضر زمالان اللي كتحطوا فيه الغطايه ديال هكا ديال الكاميله اولا لالوش اللي كتكون سخونه ديال البلاستيك كما كتشوفوا داير 50 سنتيم. كاين غير في الخضر ديال لي بانسو بلاطروس ديالهم لا مارك فيفو كوسميتيك، والثمن 5.99€. كوميم غالي، هو المارك اللي ما معروفاش غالي.